السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد معنا. الفيديو تاع اليوم سميتو دولما بريستيج. الدولمة تاع اليوم فيها قرنون وجريوات وباذنجان، بصح بطريقة مش اوليو نديروهم دي باغكات، ولا بدلت لهم الشكل، درتهم على شكل رولي. الحاجة الاولى اللي نبداو بها على بركة الله هي البويون تاع الدجاج ولا مرق الدجاج. مرق الدجاج تقدروا تشريوه واجد، تقدروا ديروه في الدار. انا درتو في الدار، درت عندي كركاسه تاع صدر تاع دجاج. درتها هذيك العنق هذاك تاع الدجاج والظهر والصدر، والجنحين درتهم ودرت لهم لي زيبيس ودرتهم يغليو. من بعد طفيت عليها واستعملت المرق تاعها، وفي نفس الوقت استعملت الدجاج هذاك في حاجه واحده اخرى. والباذنجان تاعنا نقيوه نقطعوه طوليا، ماذا بكم يكونوا الحبات شويه كبار والجريوات يكونوا حباتها كبار، وديروهم طوليا، ديروا لهم الخل والملح وخليهم باش ما يكحلكمش هذاك الباذنجان. ونديروا الحشوه اللي هي عباره عن لحم مرحي، تقدروا ديروا دجاج مرحي، تقدروا تستعملوا صدر تاع الدجاج، صدر ترحيوه، وهذيك الكركاسه ديروا بها البويون، ولا كيما قلت لكم ديروا بويون واجد. الدجاج اللحم المرحي تاعي درت فيه لحم مرحي، درت فلفل كحل، ملح، كزبر، شويه تاع كركم وشويه تاع زنجبيل، وبصله وشويه تاع ثوم ودبشه ومعدنوس، وخلطتهم كيما موالفين، ولا ديروا الحشوه تاع الدولمه تاعكم كيما موالفين ديروها. وهذاك الباذنجان والجريوات وليت بعد ما غسلتهم ودرت لهم شويه خل باش ما يكحلش الباذنجان، تمصمصتهم ودرتهم في المقله تاعي مع شويه زيت باش يذبالوا باش يجيوني ساهلين. ندورهم نديرهم على شكل غولي. والقرنون تاعي نقيته ودرتو يغلي في هذاك البويون باش شويه برك يطرى باش يطيبوا لي كامل مع بعضهم. هاوليكم القرنون هنا نقيته، درت له حتى هو شويه قارص وخل باش ما يكحلش، ودرته في البويون هذاك اللي فيه دجاج وفيه دبشه ومعدنوس وثوم وبصله ولي زيبيس نفسهم اللي درتهم كاين اللي يحب يدير القرفه في الظلمه وكاين اللي ما يحبش، كل واحد والذوق تاعو كيفاه. وخليتهم غلاو، من بعد الدجاج هذاك فتتو درت به الرز، تقدروا ديروا به بلا واحد اخر، تقدروا ديروه في البلا هذا تزيدوه. من بعد نعطيكم طريقه كيفاه تزيدوه. وبعد ما طرى هذاك القرنون نحيته، والباذنجان والجريوات ذبلوا شويه، وداو هذوك الخطوط تاع هذيك المقله، بصح تقدروا ديروها في مقله عادي ماشي شرط المقله هذيك المخطه. وديروا لها الحشوه تاعكم، ديروهم طوليا، ديروا الحشوه فوقها بالطول تاع هذيك الباذنجان وال جريوات، وتحطوا فوقها الحشوه وتروليوه كيما البسكوي، كيما نديروا البسكوي غولي، دوروه ومن بعد تحطوه. ما يحتاج لا كوردون لا والو، لغضوه شويه برك يحكم روحو. ادهنوا البلاط تاعكم بمارغرين، تقدروا ديروا هكا رونديلات تاع طماطم، تقدروا ما ديروش تحطوه هكاك برك وحده كيما تحبوا. الرونديلات تاع الطماطم ديروا لهم شويه ملح، حتى الباذنجان والجريوات ديروا لهم شويه ملح كي تقليوهم باش يذبلوا ويديو الذوق. ملح وفلفل كحل ولا ملح وحده كيما حبيتو، خاطر ما لا فيونداشي تاعنا فيها التوابل. روليوهم كيما هكا، حطوهم حتى يتعمر البلاط تاعكم. الا كان عندكم بلا شويه كبير تقدروا ديروا فيه كلش مع بعضه. انا فصلت درت الباذنجان والجريوات وحدهم والقرنون وحده، بصح درت لهم لا ميم صوص. القرنون تاعي خليته ذبل شويه خاطر ما حتى الباذنجان وجريوات ذابلين. هذو الحوايج كامل ما يحتاجوش وقت طويل في الطياب. نديرهم كيما هكا، من بعد ندير لهم هذاك مرق الدجاج، تقدروا ديروا مرق اللحم على حسب الاختيار تاعكم، وديروهم في الفور. ما تكثروا لهمش بزاف، كي تشوفوا رواحكم ما عندكمش وقت طويل ما تكثروا لهمش بزاف، وديروهم يطيبوا في الفور. هكا نبدلوا شويه من هذيك الظلمه تاع جريوات دي باركات ولا صوص طوماط، وديروا شكل واحد اخر
تجي من جهه الشكل تاعها باهي بريزونطابل، ومن جهه تقدروا ديروها ثاني طبق واحد اخر، تقدروا ديروها على شكل كغاتان، تقدروا بالطريقه هذه تزيدوا لها شويه فرomاج غابي ولا لا كريم فريش ولا لا صوص بيشاميل وترجع ان غراتان. انا بغيت نديرها هكا دولما، من جهه نولف الاطفال شويه ياكلوا الخضار، ومن جهه نستفاد من اللحم هذاك نفصلو شويه على المشتقات تاع الحليب لانه فيه من الكالسيوم، وهو من المستحسن انه الحوايج هذو اللي فيهم الحديد كيما البقوليات واللحوم نفصلوهم على الكالسيوم باش نستفادوا من الحديد مليح. من الأحسن تحطوا معاهم فيتامين سي باش يكون مفيد أكثر، وخصوصا بالنسبة للأطفال. نكملوا نوليو للموضوع تاعنا. نقدر خطرة أخرى نديره لكم غراتان، نديره لكم بطريقة واحدة أخرى ونحطه لكم بإذن الله. هنا راني درت لاصوص تاعي، ماشي لاصوص، هذاك البويون درتو، صفيتو ودرتو، ونزيد ندير حتى في البلا الاخر اللي درت فيه القرنون هاو نفاخسيه. هنا راني نخدم بواحد السرعه، ما كانش عندي وقت بزاف، ومازال راح نزيد نحط معاه من الروز. درت شويه روز طيبته كيما حطيته لكم هذيك المره في فيديو واحد اخر، ودرتو اوليو نديرو غير بالماء برك وحده، درت له هذاك البويون تاع الدجاج، كيلت كاس تاع روز قليته في المارغرين والزيت، ومن بعد زدت له 2 كيسان. كاس واحد كان هذاك البويون اللي قعد لي كيلته جاني كاس، وكملت الكاس الاخر بالماء عادي وطيبته حطيته مع البلا تاعي بعد ما طاب. هاوليكم لي دو بلا درت لهم هذيك لاصوص، هذاك البويون تاع الدجاج، وغلفتهم درت لهم ساع بابي سولفيغيزي ورق الشمع، من بعد زدت غلفتهم بورق الالومنيوم ودرتهم في الفور واحد. هما شويه طايبين نص طياب، تزيدي تكملي لهم الباقي حتى يطيبوا مليح. ومن بعد في الوقت هذاك اللي كانوا يطيبوا انا رحت درت الروز تاعي، هو ما يطولش في الطياب. درت كيما قلت لكم مغرف زيت مغرف مارغرين، قليت هذاك الروز، درت الروز ماشي مفور، درت سوب ولا ديرو صوص كيما تحبوا وتقليوه، ومن بعد كي يشرب هذاك الزيت والمارغرين توليو تمرقوه. هاي درت كاس تاع هذاك البويون، كاس تاع ماء، وثاني حتى جاكم نص كاس تاع البويون كملوا الباقي. المهم ديروا عبر تاع 2 كيسان تاع الليكيد وخلطوه، خليوه يغلي، خلطوه حركوه وقفلوا عليه، خليوه واحد المهم حتى يشرب هذاك الليكيد كامل ويجيكم مفروق كل حبه وحدها. تقدروا تزيدوا له الملح ولي زيبيس لكان جاكم ناقص شويه، هذا ما كان تقدموه. ولا تقدروا تستفادوا من هذاك الدجاج ديروه انوتر بلا للعشاء، ولا بلا واحد اخر كيما مثلا مقلوبه تاع روز ولا كيما تحبوا. هاو هنا حطيت الروز تاعي، درت هذاك الدجاج فوقو، هام المحاشي تاعنا. وان شاء الله يعجبكم البلا تاع اليوم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.